السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم مادة الإنجليزي للصف السادس الابتدائي، unit 2، lesson 6، الدرس السادس في كتاب النشاط. عندنا تمرين A: look at my magazine on page 32 and 33 of the pupil's book، في كتاب الطالب. Number 1: find all the words and، كل الكلمات اللي تحتوي and. How many are there؟ كم عددها؟ How many يريد عدد، ايش قد عددها؟ إذا نراجع كتاب الطالب الملون، صفحة 32، صفحة 33، نشوف كلمة and مذكورة ثمان مرات. زين، number 2: find all the word but. How many are there؟ كم مرة مذكورة كلمة but؟ 2. زين، تمرين B: look at diagrams below، في الأسفل، which shows the same, which shows something different. يعني شنو اللي يظهر التشابه بهذا المخطط وشنو اللي مختلف به؟ زين، عندنا المخطط الأول والمخطط الثاني. I like tea، أحب الشاي، and I like coffee، أحب الشاي والقهوة. I like tea and يعني و I like coffee، أحب القهوة. زين، number 2: I like tea، أحب الشاي، لكن but I don't like coffee، أحب الشاي لكن لا أحب القهوة. Shows the same. Same يعني نفس الشي، متشابهات. أحب الشاي والقهوة متشابهات. زين، show the same، يا مخطط اللي يكون متشابه؟ عندنا مخطط number 1. Shows something different، شيء ما مختلف، يعني أحب الشاي لكن لا أحب القهوة. يا diagram؟ Diagram. طلاب، هسه أريدكم تنتبهون وياي على قاعدة ال but وقاعدة ال and. عندنا ال but تستخدم مع الجمل المتناقضة والمنفية، معناها لكن. شلون نتعرف عليها بالجملة؟ شنو الدلالات مالتها؟ دلالتها الفارزة وكلمة not. ناخذ مثال: I have a brother، عندي أخ، فارزة، but I don't have a sister. I don't have a sister، ما عندي أخت. عندي أخ لكن ما عندي أخت. Number 2، عندنا ال and تستخدم مع الجمل المثبتة ومعناها و، ودلالتها too أحيانا. يعني too مو دائما نلقاها، بس شلون نتعرف عليها؟ نلقى الجملة مثبتة لا تحتوي على not. مثال: مريم speak English and she speaks French too، تتكلم الفرنسية أيضا. خلينا نجي نشوف الكتاب شنو ذاكرنا. We use but، نستخدم but to show a contrast. Contrast اللي هو التناقض. To show something different، شيء ما مختلف. مثال: I like bananas، أحب الموز، but I don't like apples، لا أحب التفاح. شنو لقينا بالجملة؟ لقينا not ولقينا فارزة. زين، we use and، نستخدم and و to added information، لإضافة معلومات. مثال: The job is difficult، صعب، and it is dangerous، صعب وخطر. هذا العمل صعب وخطر. زين طلاب، هسه عندنا تمرين C: read the sentence and write and or but. Number 1: I have a brother، فارزة، فراغ، I don't have a sister. لقينا هنا not، لقينا فارزة، شنو نستخدم؟ نستخدم but. عندي أخو ولكن ما عندي أخت. Number 2: I ate chicken for lunch، أكلت دجاجة على الغداء، فراغ، I had it for dinner too. أيضا لقينا too بالجملة، شو نستخدم؟ And. Number 3: lots of boots are made of leather، أحذية مصنوعة من الجلد. لقينا هنا فارزة، شو نستخدم؟ ال but. تلقائيا إذا شفنا هاي الفارزة موجودة، تلقائيا نستخدم ال but بدون ما ننظر تكملة الجملة. Some are made of rubber، بعضها مصنوع من المطاط. Number 4: مريم speaks English، مريم تتكلم الإنجليزي، speaks French too. لقينا هنا too، نستخدم؟ And. Number 5: the TV is on. لقينا هنا فارزة. We are not watching it. هنا لقينا ال not فارزة و not، يعني شو نستخدم بالجملة؟ نستخدم but. Number 6، yesterday was cloudy and cold. لقينا هنا فارزة ولقينا هنا not، ايش نستخدم؟ But. Number 7، we grow rice، نزرع الرز، on our farm، في مزرعتنا. لقينا هنا فارزة. We don't grow vegetables، لا نزرع الخضار. هنا لقينا فارزة و not، شو نخلي بالجملة؟ نخلي but. Number 8، my cousin is in grade 6، في الصف السادس. فراغ I am too، أنا أيضا. لقينا هنا too بالجملة، شو نخلي؟ And، أنا أيضا.